يقول المثل البحر ما في مضرة. البحر يكفيك شره. طبعا هذه كثير نسمع ناس يقول لك البحر غدار. البحر غدار اذا البحر في موي وما وقت طلعت البحر ليش تروح انت؟ نعم. واذا كنت ما تعرف البحر ليش تطلع؟ لكن شيابنا شو قالوا؟ نعم. البحر ما في مضره، لكن البحر يكفيك يكفيك شره. شره.